الله مساءكم. اليوم هو يوم الجمعة 18 من تموز 2014، ونحن في مدينة سانتا آنا ولاية كاليفورنيا الأمريكية، حيث المقر الرئيسي لشركة بيور أكوا الأمريكية. نحن الآن في صدد التجهيزات النهائية لتجهيز شحنة محطة تناضح عكسي المياه البحر، والتي ستغادر يوم الاثنين إلى نيجيريا في أفريقيا أو غرب أفريقيا. تحتوي هذه المحطة على مضخة الكلورين، حقن المياه بالكلورين للتخلص من التلوثات البيولوجية، ثم فلترة المياه عن طريق فلترة متعددة المراحل لإزالة الشوائب، العكارة وأي مواد خطيرة على الممبرين. يتم دخول المياه إلى المحطة عبر المحبس الكهربائي، ومن ثم تدخل إلى فلتر شمعات 25 مايكرون، ثم فلتر آخر 5 مايكرون، ومن ثم إلى مضخة الضغط العالي والممبرينات أو الأغشية التناضح العكسي. سعة هذه المحطة هي عبارة عن 700 جالون أمريكي في اليوم، وكما ذكرنا ستغادر إلى نيجيريا يوم الاثنين. شكرا.